بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. عندنا هذا موتور 1.9 دي سي 1.9 دي سي، طبعا موجود كله الأغلبية في الرينو، هو هذا وموجود حتى في بعض السيارات الأخرى، موجود في الفولفو، موجود في بعض السيارات الأخرى، موجود حتى في السيارات اليابانية متسوبيشي موجود. باش نحاول، عندنا واحد من الإخوة المتابعين يعني طلب مني باش نعملها الكراج الميز بوان، نوريه كيفاش، وهو من بلاد أجنبية يعني يتكلم بالفرنسوية، تو باش نحاول نعمل يعني التراديكسيون يعملها خويا عز الدين، وأنا باش نتكلم عن حاجات بالعربي. تفضل سي عز الدين. Bon, salut. Ceci est le moteur Renault 1.9 DCI. Ce type de moteur normalement peut être sur les voitures Renault et d'autres types de voitures comme la Volvo et autres. Bon, maintenant on va essayer de mettre la mise au point de la chaîne de distribution, parce qu'un de notre clients nous a demandé comment ça se passe. Il a trouvé un petit problème et on va expliquer ça directement sur le culasse. توا باش نمشوا نكملوا بقية الشرح على الكلاس نتاع السيارة، على وش السلندر. C'est le prototype du culasse du moteur Renault 1.9 DCI. On va maintenant essayer de faire la mise au point et montrer comment ça se passe. هو بالنسبة للموتور هذا ما تلقاش فيه ريبارات، يعني با دو ريبير سور لو تيب لا، ما فماش ريبارات هذايا. اش لازم نعمل؟ لازم نحو كاش هذايا سوباب، كاش نحو هذايا كاش سوباب، نحوه ونلقاو عن تحت منه الاربراكام هذوما. سهل. Pour commencer, on démonte le cache soupape et on voit devant nous l'arbre à cam, la position de l'arbre à cam. العملية سهلة وبسيطة، ما فيها شيء. عندنا زوز كامات من هنا وزوز كامات من هنا، كل بيستون عنده زوز كامات. احنا ايش بنعمل؟ نجيب الكامة الرابعة هذه كاتريام هذه نحطوهم الزوز الفوق اهو بومور، والاولاني اون با بومور كيف يعني كي ندوروا من اللوطة. Deux cames en haut et de l'autre extrémité deux cames en bas. كي نشوفوهم من اللوطة، احنا هنا تو نشوفوهم من اللوطة نلقوهم هذوما ميتين، شفتهم بلا الكاتريام والبريمير تلقاهم بلا. Regardez maintenant, il y a les soupapes qui sont plats de l'extrémité droite et les mêmes dans l'extrémité gauche. هكاك خاطر احنا باش نعملوا الميز بوان نتاعنا. هذايا بالنسبه للبراكام من فوق شرحناه، اللي هو الكامات هذوما زوج يكونوا. جبنا نموذج احنا من الكلاس، هذايا كلاس نتاع 1.9 اللي هو دي سي، باش نحاولوا نعملوا عليه التفسير ونعملوا عليه الميز بوان. عمليه الريبير نتاع البيستون باش نعملوا؟ نولوا نحو كعبه بوجي هذه، نفكوا هذه كعبه بوجي نفكوها. شو اللي عندنا؟ يولي عندنا كي نفكوا كعبه البوجي يولي نجموا نشوفوا البيستون من فوق، اما نشوفوها بالضوء والا نجيبوا تورنيفيس. كنا بالنسبه للبيستون اذا كان ما عندناش منين نشوفوها وما عندناش ريبير، ايش نعملوا؟ نحو كعبه بوجي ونحطوا حاجه هنا جويده لين تخرج من هنا. شو تخرج من هنا؟ هذه احنا باش نتبعوا بها، نطلعوا بها البيستون الفوق، ندوروا الموتور لين يطلع البيستون فوق على الاخر، يولي هنا بيستون اهو. Bon. Pour vérifier la mise au point du piston, s'il est en bas ou en haut, on enlève une bougie de chauffage et puis on utilise quelque chose de long. Un tournevis qui soit fin, et on tourne le moteur avec une clé jusqu'à ce qu'on repère la piston monte en haut. وقت انت باش تدخل التورنيفيس هذاك من جهه البوجي، باش يجي البيستون هذه مثلا، بيجي البيستون الرابعه ولا الاولى اللي تحب البوجي ناحيه هذه، طبعا تبدا تدور فيها لين تطلع. يقول له هذوما زوز، عندنا زوز لوطه وعندنا زوز الفوق، هذوما
يولي البومور لا طالعه لا نازله، وقت تحس بالترنبيس في ايدك لا يطلع لا يهبط، وقتها هي امورها صحيحه. Lorsqu'on observe que les deux pistons de l'extrême qui sont ensemble de la même hauteur, qui sont le même niveau que le bloc, يبدا البيستون بومور معناتها سيء، وقتها هذوما مستعدين للمسبوع يعني صحاح، ما عندك حتى مشكله مع الاربراكام اللي وريتهم لكم الاولاني مع البيستون هذوما. On remarque que la mise au point est en règle. اي كوريكت. بون بالنسبه للميز بوان نتاع الامبوان اف دي سي، اذا كان الانسان ما يحب يحل حتى شيء لازم يشري شان دوريجين، لازم يشري هذه كروا شان دوريجين يعني دونتي وفيها لي ريبير، هذا فيها لي ريبير، يجي لي ريبير هذه يحطها هنا على الريبير هذه، وعنده الاخرى في اللوطه في الفيلبروكان، عنده الثانيه في الفيلبروكان تجي لوطه، تشوفها هذه تجي لوطه في الفيلبروكان. Il y a une autre possibilité de la mise au point sans être forcé de démonter le moteur. Il faut acheter une chaîne de distribution d'origine avec les repères. Voilà, vous voyez les repères ici. Et on met le repère de la chaîne, le repère de la chaîne avec le repère de la pignon. De même que l'autre repère qui est en dessous. هذه نقول هذه الشان كروان موديل c'est pas juste pour les moteurs ça. Il y a deux repères normalement sur la chaîne qui est d'origine. L'autre repère doit être aussi en bas réglé sur la pignon du vilebrequin. هذه بالنسبه للبومب هاش بي البومب انجكسيون ما فيهاش ريبير، مش مشكله، حتى كان لقيت الريبير في الشان اللي شريتها فيها ريبير ثالثه هنا ما يهمكش فيها، كان لقيت اختها باش تعمل عليها كيما هذه اوكي، ما يجيش اعتمد الفيبروكان والاربعكان. Même s'il n'y a pas le troisième repère de la pignon de la pompe injection, c'est pas grave, il faut juste garder le repère de la pignon de l'arbracam et du vilebrequin. هذه هي اسهل طريقه بالنسبه اللي ما يحبش يتعب ويقعد يعمل يدور في الموتور وكذا. C'est la position la plus facile. بالنسبه للكلاج تو نتاع الشان ديستريبسيون اللي هو نتاع الكاتينه، تعديل الكاتينه، احيانا الانسان كما السيد هذا جاه الموتور، جات السياره موتور مفرك، يعني ما الكاتينه من ناحيه، الشان ديستريبسيون من ناحيه، يقول لي كل ما ندور الموتور ما يحبش يدور، يتكالى يوقف، كل ما ندور الموتور ما يحبش يدور. في الحاله هذه ايش لازم يعمل؟ لازم يرخف الاربعكام هذا، يا ريت يرخف الاربعكام هذا على الاخر باين. الفو دي سيري الاربعكام كومبليتمون، يعمل يرخف الاربعكام هذا على الاخر. ايش يعمل الاربعكام؟ كي يرخف يطلع، ايش يولي السوبابات كلها مرات يتسكروا، ما عادش حتى السوباب تلاقيه باش يدور الموتور. هنا هذوما كي ترخف الاربعكام هذوما كلهم يولوا نفس النيفو نفس البلاصه، يولي كي يدور الموتور يدور مرتاح، يثبت الموتور. احيانا يكون الموتور عامل بيل مبين ما نجمش يفهموا، ما دام عنده الشان هذيك لازم يرخف الاربعكام على الاخر، يدور الموتور دوره كامله. كان الموتور يدور الموتور كامله ما فيش حتى اشكاليه، الموتور ما فماش حتى بروبليم في الموتور، حتى مشكله، وقتها يعاود يعمل الميس بوان نتاعو الصحيح، والاربعكام منحي يعني مهزوز لفوق، يعمل الميس بوان نتاعو الصحيح والاربعكام مهزوز لفوق، ومن بعد ما يركب الشان نتاعو صحيحه وكل شيء، وقتها يبدا يسير في الاربعكام بشوي بشوي لين يوصل للحاله اللي هي حاجه بيه، ومن بعد يدور الموتور نتاعو ويشوفه صحيح ولا لا. على خاطر كي يرخف الاربعكام وما يدورش الموتور احيانا يبدا السباب معوجه، مثلا اما كي يرخف الاربعكام لازم ينحي البومبوفيد هذه باش توسع عليه، البنيون هذه ما ينحيهاش مش مشكله لان عندها الوسع، اما البومبوفيد لازم ينحيها، فكها من مكانها ويحل الشابوات هذوما الخمسه يرخفهم على الاخر باش يطلع السباب الفوق.
كان السباب مش معوج راه باش يدور الموتور، كان الموتور ما فيش حتى شيء من اللوطه، والسباب مش معوج راه باش يدور ليبر، ما تخافش منه. Il y a une autre possibilité de vérifier. Par exemple, si peut-être qu'il y a un autre problème dans le bloc. Alors là, il faut enlever la pompe à vide, desserrer les chapes de l'arbre à cam. Comme ça, l'arbre à cam se positionne en haut et les soupapes prennent la même position, plat, avec la surface du culasse. Et tourner un peu la pignon de l'arbre à cam pour vérifier si les soupapes ne sont pas si on a desserré les chapes de l'arbre à cam et les soupapes sont dans le même niveau de la surface du culasse, on peut alors vérifier en tournant le moteur في البركان à l'aide de la pignon du vilebrequin. Si le moteur tourne librement, c'est que ça va, il y a juste un problème de la mise au point. Si le moteur reste encore coincé, c'est qu'il y a un problème autre que la mise au point. Au niveau du cheval tordu, au niveau du piston cassé, يعني نزيد نفهمكم يعني اذا كان خفت الاربعه كامل فوق كومبليتمون وباقي عندك انت تدور الفيبروكام اللوطه تدور باقي عندك اشكاليه الفيبروكام ما يدورش مع الموتور ما يدورش من اللوطه. في هذه الحاله ما عادش تناقش الكلاج نتاع الكاتينه، تولي على طول تفك هذايا وش السلندر اللي هو الكلاس، تفك الكلاس وتشوف العيب نتاعك وين. يا اما يكونوا السبابات معوجين هذم هم قاعدين يشد فيهم البيستون، يا اما يكون عندك اشكاليه في الموتور من اللوطه فيه حاجه مبين ولا عامل بيال ولا بيستون مكسره ولا حاجه. En cas où le moteur reste toujours coincé, c'est que vous avez un autre problème. Peut-être que les soupapes sont tordues, peut-être qu'il y a le moteur, il y a une bielle qui est collée, et même une piston qui est collée ou cassée. ان شاء الله تنفعكم حالك يا ميكو. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.